السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. الخوت، اليوم كنتواجدوا في سوق 3 ديال مدينة بركان. اليوم غادي ندير لكم واحد الجولة داخل السوق ونشوفوا شحال واصلين الاثمنه ديال الخرفان هذا العام هذا. فخليكم معنا وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الحباب والعائلة ديالكم، وقولوا لي شحال واصلين الاثمنه ديال الخرفان في مدينتكم. 350 جنيه. والواحد 360. الله يسخر. وشحال عطاو في هذا الخيرة؟ 390 390 تبريد الواحد. واه الا بغيت. 48. راك جرب الساعة ديالي. راه واصل. شحال عطاوك في هذا الخير اخو؟ دايرة 250. 250. هذه شحال؟ 270. هذا شحال؟ هذا 250 ولا؟ مليح شوف شي واحد ديال 290. اللي بغيت ها 290 90. 405,000. 405,000. 405. غا واحد على القادم. الجملة شحال؟ الجملة 885. 885. شحال هاد الخيران؟ 825. 825. اللي عينو. واه. حمالي. ديال الدين. بسم الله، الله يجيب العفو. بسم الله خويا، اللي بغى شي قرعه نعم سيدي ندير لك 10 دراهم. بسم الله، انا نعطيك 300 380 385 420. شحال تساوي جملة؟ 885. جبتي سير. شحال النور هاد الخيانة؟ 275. جملة. جملة واه. وب 290. 290. زعما الصراحة والله العظيم الا بلا كاع العكاز ما لقيتناش. هاد العكاز هذا ديالك والله الا ذكر لي غايب. الصراحة داوود بركان، انا ولد سلطان وريجي. شحال؟ 120. جملة تقريبا. وجملة شحال؟ 385. كاين شي فرق ما بين هذا العام والعام فايت؟ ما كنقول فرق اخويا. غير كيف كيف. كيف كيف. 385. 385. 75. و80. و80. 385. الله يجبد التيسير عمي، الله يجبد التيسير. عشان هاد الخرفان الصغار هذوك راهم في 185. 185. خرفان بربعة. وتفريد شحال؟ عطاوني 6. شحال هذا خويا؟ شحال؟ 185. الله يجيب التيسير عليك. عرفت. شحال هاد الخرفان؟ شحال هاد الخرفان؟ 241. 241. علاش؟ الجملة ياك. وشحال الخرفان؟ 50. سير. الله يجيب التيسير عليك. 11. لا لا 70 حتى ب 70. لا لا 70 حتى ب 70. كاين شي معقول راهلي، ما كاين شي معقول 510 باش خلص عندك زايو قل 10. دابا داكر عطاوني السوق 470. كيف ما كاينش والرزق، شوف والرزق الله. شوف الرزق الله. الله يرحم والديك. فهمتينا؟ غلط غلط. شحال راك طالبان؟ لا جمعة. شحال راك طالب؟ جمعة فهم بيكم جمعة. الشريه ديالو 500 قل 10 في زايد، ودابا كيعطيني السوق 470. شري دابا، شري عليا. انا نقول لك هي الحاجة ديال السوق كاينه. بالنسبة للاثمنه هاد العام هذا كيفاش داير؟ اثمنه راها مزيانه. بحال العام فايت ولا زايد؟ ايوا قول تقريبا بحال العام اللي فايت، ما كاينش شي فرق كبير. شوية وصافي. انا بغيت نجمع اللحم، اللحم. شحال سواهم؟ خويا 470. واه تبارك الله راه خير. باين. تبارك الله. هادو شحال؟ هذا راه 235. 235. هذا راه 284. 284. السلام عليكم. شحال هاد الخيرات؟ 275. 275. وتفريد شحال؟ 290. 290. شحال؟ 340. انت سيدي، انت سيدي، انت سيدي اللي بجوج واحد. طلع هذا يا. 53. هاك بسم الله، راه دابا ما كتبتش عليك، راه ما عنديش نقول لك سيده مصيبة. ها شغلك على النبوله دقيقة غنعطيك هاد الشغل خالص. سير الله يجيب الشباب. عندنا واحد. اللي بغى العشوب ها هما. الله يجيب تيسير عليك. شحال هذا النور؟ ايه 325 جملة. نعم 325. 325. فريد شحال يا يوسف؟ 420. الله يسخر. شحال النور؟ السلام عليكم. 225. الله يجيب تيسير. اروح ليا مالك. شحال عطاك في هاد الخروف هذا؟ 180 عطاونا. شحال عطاك؟ انا راني نقول 200. 200. تيقرب لها شوية يهود في الثمن ان شاء الله وجواب بخير. السلام عليكم. شحال طالب في هذا الانزال؟ 215. 215. شحال طالب فيها عمو؟ شحال طالب نتايا؟ عاودتهم 250 ما عطاوها لناش. 250 انا جيب الله جيب. عنده غير عاد. تبارك الله. تبارك الله. هذا العام شوية يمكن طالع في الثمن ولا؟ هذا العام شوية طالع في الثمن ولا غير كيف؟ دابا هود في الثمن هذا السوق. هذا العام مليح يمكن. هذا العام مليح. لا هذا العام مليح. قول لي كلشي عيد هذا العام ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. محمد نطلبوا يكون الخير ان شاء الله. امين. هادشي اللي يلاه جبتي سير. امين. مرحبا. 198 جمع وتفريد. تفريد ما عطاوناش. 210 في 4. 210 في 4. 210. ما كنتش هنا. ملاح تبارك الله خفاف زين. السوق راه مزيان. كلشي عيد تبارك الله، كلشي غادي يعيد لهذا العام ان شاء الله. وهذا كاع نقولوا 230 مسكين عيد. ولا والناس عيد. كتبكي لا ما كانش غادي. يقرب شوية غادي يكون خير. يكون الخير ان شاء الله. ربي كبير ربي كبير. كل واحد يعيد على حسابه. شحال؟ وانا بشحال؟ واه جملة. شحال؟ 420. 410. 410. عطاوها لنا جملة. جملة. والتفريد شحال راك تقول؟ 440 عطاوها ما تفاهم. الله يسخر لك العز. خرفة العز. 210 سواد هذا. 210. 210. وهذه؟ 225. 225. لا مراد 400. الله جبتي سير العز. كان مراد 300 دورة. 300 دورة. الله جبتي سير. امين اخويا. الله جبتي سير العز. دجاج. دجاج 9000. 9000. 13000. ديال 4 دراهم. الله جبتي سير العز. 10000. شحال أكثر فيهم؟ 8000. 8000 حجل. البيض تاع الدجاج، البيض تاع الدجاج شحال؟ 2 دراهم البيض تاع الدجاج. وهذا البيض ديال من؟ الوز. شحال داير؟ 12 درهم. شحال طاوسه العزيز؟ 52. تبارك الله. هذوك 40. انا هما؟ هذوك 40. هادو نتاوي يمكن. ياك. هذاك السنة هادو نتاوي. هذوك شحال قلت لي؟ 40000. 40 بجوج؟ 40000 بجوج. وهذوك الحجلان. الحجل. 7500. ديوكا كاملين اشنو عليك؟ هذا هنا 13 ديك الجوج. هذا 13. والحجل شحال؟ الحجل 7500. داكشي original ديال الدبان هذيك خويا، هذيك كدارها مع الماء، اعملها مع الماء والشرب، ما تفرشي على باباك. الدبان ما كاين غير الزنقة، ما كاين غير الزنقة مع الدبان مدة ديال 15 يوم. يبغي يتفرج في الدبان واحد الفراجة عظيمة، واحد الفراجة كبيرة على الدبان مدة ديال 15 يوم، ما كاين غير ما كان شاه ما كان. ما ضربناش معاهم والله ما ضربناش. تظهر والمكافي شفتها في التفاصيل. كاميرا يا 20 دي carte mémoire دي الويفي connecté مع التليفون، عندك code-barres ديالك. عندك code-barres باش كت connecté مع التليفون، دير ليها carte mémoire. وهذا سقطوا تما ولا تطلعوا في البوله ديال 15. وعندنا الم ديال الظهر والركابي والمفاصيل. اللي عنده ظهرو عيان والركابي ديالو عيانين. اللي طايح ليه شي carte grise تاع الموبيله طالع براسو، الله يرحم الوالدين، راه سميتو محمد ريان. قلتها له هاكا فيهم اللي يجيب كيلو الحل، كاين 5 دراهم، كاين 2 دراهم. وفروج عنده عجل ما بغيتش ال carte grise. شي واحد يلا قول لي جيب الكلام الله يخاف منه، يجيك carte grise وصلوا على رسول الله. اما اللي باقي اسمعوا، اما اللي كيتشكى فيكم الروماتيزم او اللي عنده sciatique او اللي ظهرو ضارو ركابيه ضارينو او اللي عنده déchirure او قطع اللحم، الله يرحم لكم الوالدين. النعام هاي يدخل عندي نجرب له في سبيل الله، ما يعطيني ما نعطيه. هاي ما نعطيه اي بلاصة فيها الحريق رش، واللي دابا الا ما تشوف الثلج كيخرج لك من راسك وسترتيني والله ما انت راجل. ارويديكم زيد عندي يا استاذ، زيد عندي ديتهم بعدا عند واحد. سميتو 11. قال له ما يظهر ودابا اللي ظهروا غير يجي لعندي يقول الله يرحم الوالدين. الا توخذ الا هنا راه خدامه حتى بالدار، ولا ما خداماش هنا راه ما خداماش حتى بالدار. دابا جرب، قال لك هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. حياة النفوس أربعة ديال العشبات كتقوي المناعة، كتصفي البولة، كتصفي البروستات، هذه كتشهر الميكروب وكتذوب الحجر إذا كان في الكلاوي، وتذوب ال calcaire إذا كان في البروستات. هذه كأنك دخلتي للسبيطار محمد رسول الله. هذه غا حرك القرعة مزيان، هذه كدير 70 درهم، واليوم راه درنا لها promotion، اللي بغى شي قرعه يعطيني واحد 20 درهم، بقاو لي واحد 6 ديال القرعات، هادو هما القريعات اللي بقاو. وإلا درتي هاد البلوزة قال اعطيني 100 درهم واعطيني 20. والله يجيب إن أوراق المورينجا ما غاديش نقول لك دير عمليات ولا تحمل الصداع، كل طبيعي تزيد بها جوج مرات في النهار. اليوم كنعلموكم جميعا بياع جرايه فلاحة كسابه ولا مسوقين سوق العلوم السلامة اللي عنده الفاروق يخدم في واحد الفراجه كبيرة فراجه عظيمة. من واحد ما يلقاش غيرها، الا نخلي عندك الامري وراح يقلبون وراح يقلبون وانت خاطر موضوع بيناتنا الله. بسم الله، ها هما يبغى يشرب من المعطي. الدبان ما كاين غزو، الدبان مدة ديال 15 يوم. يبغى يتفرج في الدبان واحد الفراجة عظيمة، واحد الفراجة كبيرة على الدبان مدة ديال 15 يوم. ما كاين ما كان ما كان.